السؤال وأسئلة ضمن نطاق مهمتكم كوكيل عن حق الشخصي. أستاذ، نحن وكلاء المدعين بالحق الشخصي تطوعنا للدفاع عن أهالي الدجيل، ولا نتمتع بأي حماية أمريكية أو عراقية كما يفهمها البعض، كما لا نتمتع برواتب أو مزايا مادية، ولكن الذي استصرخنا للترافع في هذه الدعوة هي دموع اليتامى وعويل الأرامل وصراخ الثكالى. سؤالي اللي أحب أوجهه للمتهم عن طريق محكمتكم المحترمة: أن المتهم عندما كان يروم إلى الذهاب إلى مكان ما يذهب بأكثر من موكب، بعضها وهمي وبعضها حقيقي. استريح. لا استريح. ما ندخل على الدعوة الجزائية. استريح. يذهب بأكثر من موكب، البعض وهمي والبعض حقيقي. سؤالنا: هل أن الموكب الذي تعرض لحادث الاعتداء كان الموكب الوهمي أو الموكب الحقيقي؟ أستاذ هذا سؤال جزائي، هذا ما له. هاي المعلومات يعرفها أي عراقي. حق المدني هذا. هاي يعرفها أي عراقي. إنه المحكمة حترد يا أستاذ خليل، أنا عارفة السؤال ما له متهم. بإمكانك عدم الجواب، بإمكانك السكوت. ما عندك جواب. سؤال آخر: سؤال هل أن جميع أعضاء محكمة الثورة ومن ترأسها هم من الحقوقيون؟ سؤال أطلب إجابة. أنا أتعامل وياه كرئيس دولة، هو يشرف على تعيين. جواب. عندك جواب على السؤال؟ لا يا سيدي. أستاذ طه ياسين رمضان ترأس محكمة الثورة وصدر قرارات إعدام لهاي المحكمة. ماكو هيك حكي. طيب أستاذنا الفاضل، الملاحظ دقيقة. الثورة أبدا، والمعلومات اللي قالها خاطئة. الملاحظ من غير واردة، مو خاطئة، غير واردة. الملاحظ من مقتبس الحكم: الموقعون العقيد إضافة أنه المدعي العام نقيب. يعني هل يجوز وفق القانون أن يحاكم مدنيون في محاكمة عسكرية، معظمهم جنرالات عسكرية؟ أسأل هذا السؤال. أنا أريد جواب وفق القانون. يمتنع عن السؤال. وفق القانون. جواب على هالسؤال. حقوقيين دولة. في وقت ارتكاب الجريمة اللي ارتكبت ضد رئيس الدولة صدام حسين، كنا احنا في حالة حرب، العراق في حالة حرب، وقليل من القانونيين لم يكن عسكريا، قليل. وأيضا المدعي العام كان نائب ضابط في الجيش. هذا لا يعني أنا أطلب إجابة على السؤال. طيب قبل دقيقة. فضلك أنت ما تحددني. دقيقة. أنت ما تحددني. أنا أتكلم. لا أتكلم ويا رئيس المحكمة عن طريق المحكمة. أي. فإذا ممكن أنا لا يحضرني الأسماء والتفاصيل الأخرى، ولكن ممكن لشخص يكون ضابط احتياط وهو قاضي ونقيب أو رائد في الجيش العراقي، هذه ممكن في ظروف الحرب. لكن هل هم قانونيون أم غير قانونيين؟ هذا هو السؤال. شكرا. سؤال آخر أستاذ. ورد في إفادة المتهم قال إن عدم تسليم الجثث هو لظروف محظورة. طيب موكليني أعدموا، فذهبت المحظورات بعد أن يعدم المتهم أو المحكوم، تذهب المحظورات، انعدم بعد، انعدموا يعني. فيعني لماذا لم يتم تسليم جثثهم لذويهم وتحرير أوراق وفيات؟ أسأل هذا السؤال. يسأل مدير الأمن العام. عندك جواب؟ تريد الجواب؟ ما أستاذنا الفاضل، هو من حق السالم. لا ما من حقه. لا ما من حقه. ما حقه. محكمة انطاله فرصة يسأل. بس هذا روفي إذا اسمح لي. أيوة. هو مدعي سؤال آخر أستاذ.
استاذ يعني اتمنى من المحكمه يتسع صدرها البعض بسيط من اسئلتي، يعني الرجاء يعني نعم. يعني عدد بسيط من اسئلتي اتمنى انه صدر المحكمه يتسع لها يعني وتمنحني هاي الفرصه للدفاع عن حقوق بدلها. نعم استاذ استاذ. الوقت بهذه. نعم استاذ. ورد في اقوال المتهم انه قام بمحاوله اغتيال للزعيم الخالد عبد الكريم قاسم، وهناك هاي ما لها علاقه من موضوع. استاذنا الفاضل لا بس عمليه ربط تاريخي، يعني عندنا زميل من مصر عروبه قادم هم تم اغتيال السادات. بس اكمل سؤالي. دقيقه نعم. استاذ. ويدخل السادات. انت قلنا لك انت وكيل حق الشخصي، جابك على ثورات. انا استاذ نقول لك شنو علاقه عبد الكريم قاسم بموضوع استاذ؟ هو ذكر وانا بدي اكمل سؤالي. هو المتهم جاب اسمه على سبيل التذكار. بس اكمل سؤالي استاذنا الفاضل. يعني سرة العقوبة او اتخاذ التعقيبات للعوائل، للنساء، للاطفال، للشيوخ، لو للفاعلين فقط؟ اي جريمة تحدث للفاعل تم متابعة الفاعل، لكن ما تسري للتجريف وللعوائل وللاطفال وللابعاد، ما تجري. يعني انا حبيت بس هذه عملية الربط التاريخي فقط. عندك جواب؟ عراقيين وبالعراق ما يعرف الآن انه تقتل الاطفال مع النساء داخل البيوت. هذا الموضوع هم خارج عن صدر الدعوة. ما هو اللي قال جاوب السؤال. وهو ايضا دا يسأل اسئله من الطراز اللي سمعتها. بالضبط. دخلنا في الآن إنسان حتى لو عنده خصومة سياسية مع حزب ما ليكن يقتلون أطفال ونساء في بيوتهم. ليش ما شعرته اهتزت بس للزعيم الخالد عبد الكريم قاسم؟ اهتزت. اي هو هسه مو وكيل مع انه وكيل بهالدعوة. انا قلت لك عبد الكريم قاسم والله ما اكرهه، والله ما اكرهه، وانا اطلقت عليه الرصاص. لكن من هذه يتبين لك يا حضرة الأستاذ، يتبين لك نوع الحالات، نوع بعض الحالات، حتى ما أعمم لأن أنا أكره التعميم بالسلب. بعض الحالات اللي حولك وتحيط بيك حتى تكون أنت وإخوانك المنصفين حذرين. بعض الحالات إيش؟ الحولك واللي تحيط بيك. بيه يعني؟ ايه هي شنو تحيط بيك؟ مو بمعنى تطوقك، بمعنى قريبة منك. اي بالمحكمة. اي بمعنى قريب منك. اي بالمحكمة. اي أنا اعتقلت بال64 واعتقلت وهربت. اعتقلت قبل ال64 بال59. كنت طالب بالسنة الأخيرة بالثانوية، واعتقل خالي وابن عمي وولد عمي وخوالي وعمامي بزمن الخالد عبد الكريم قاسم. ونيجي الخالد الآخر اعتقلنا بال64. بال64 كنا حقيقة عادين خطة في قلب نظام الحكم، وأنا مسؤول الخط العسكري ذاك الوقت. فش كثر عدد أعضاء القيادة اللي يعدون الخطة؟ احنا كنا عدد قليل. أنا بالتحقيق قلت لهم أنا المسؤول. أحمد حسن البكر قلت لهم لا، هذا صديق عبد السلام عارف، وهو كان مسؤول أعلى مني، بس أنا كنت مسؤول الخط العسكري ومتحمس للثورة، فلازم أتحمل بشرف دفاعا عن شخص الأمين العام للحزب اللي أكبر مني، فأخذت المسؤولية على عاتقي. اعتقلوا أقربائي، اعتقل 12,000 مواطن عراقي على محاولة لم تحصل، كبحت قبل 72 ساعة من تنفيذها.
بالعراق الآن أي شيء يحصل تسمعوه أنتم، قضاة وقانونيين ومواطنين بغض النظر عن الصفة، مواطنين. الآن القتل، الجثث تشمر بالشوارع مثل الكلاب، حيشاهم خارج موضوع حيشاهم منين ما يكونون، من أي طرف سياسي حيشاهم، لأن العراقي مو كلب، حتى لو كان حيشاكم سيء، لكن العراقي كبير. أن يخطأ نعم ممكن، كل إنسان يخطأ، لكن يجوز مثل القطط ترمى الجثث بالشوارع؟ هاي موضوع خارج عن صدة هذه. ما تهتز. ليش ما تهتز شواربه على شعبه؟ على كل حال هاي موضوع خارج عن صدد الدعوة. رئيس العمارة بالنسبة للاثنين مستعد انت اسئلة مالتك رئيس العمارة بموضوع الدعوة. احنا ما لنا من صارت بزمن فلان قائد وصار بيقول له بزمن الدعوة الحال. المدنية لا. نعم. سؤال محدد، انتم وكلاء المدعين بالحق الشخصي لكم يعني اسئلة محددة متعلق بحقوق موكليكم لا غير.